حجي ام ايمن، نورت بغداد. خير وبركة. نورت المطعم. نورت بغداد والله. شلون الاكل؟ بالعافية بالعافية. حجي، يمتى تزوجين ايمن؟ يمتى تزوجين ايمن؟ يمتى يعني؟ الاسبوع الجاي؟ ان شاء الله. عندك مرة اليه؟ لو ندور لنا وشهد. ندور لنا وشهد على مرة؟ خلي على راحتك. هو يختار. ايه، هذا الصح. اقول لك محمد، شوف عين. المطعم. بوكباز، بوكباز، هيك جيد؟ فهود، ابو ناي مشغول، ابو ناي. انت تعبان، البيت قضاك البيت، الله يساعدك. هلا بيك حجي، ان شاء الله نزفها من كركوك لبغداد. والله ام ناي، ام واجب بعد ام ناي. يجي على.